نقدم للجمهور bon كيما يقول لك best of بلال صغير، الغنى تاعي اللي باين اللي يحبها الجمهور. ما عندناش وقت بزاف، c'est-à-dire ال passage تاعنا عندنا demi-heure، نص ساعه. غادي نقدموا خمس اغاني ولا ست اغاني ان شاء الله، كيما قصة غرام، ارواحي نتحاسبوا، صافي اللي بيني وبنتي القلب، العشق المجنون، اللي يحبها الجمهور واللي دار رواج في السوق ان شاء الله غادي نقدموا. نقدموا لهم موسيقى زنقاوي، style جديد اللي خدمناه، هي اللي حيكون ان شاء الله راح تكون الحاجة الرئيسية في السهره، style زنقاوي كيما المقيود، كيما فيه هو، كيما الوالده، كيما موجة البابور. حنا قدام ناس دخلنا شغل جدد، ماشي style جديد، هو style قديم. bon حنا عاودنا amélioré نا هذا ما كان، والشعب حبو في عرسنا simple كما يقولوا. زعما لا لا، ما نحبش نشكر روحي، خاطر حنا نديرو اللي علينا وكيعجب الناس، هذاك هو الصح.